النهاردة هنعمل مع بعض أكلة مش بتاخد وقت في تحضيرها خالص. دايما بسميها غدا المستعجلين، مش بتحتاج اننا نقف في المطبخ كتير، ومش بتحتاج ان احنا نوسخ مواعين كتير. هنعمل مع بعض الستيك، وهعملها بأبسط طريقة ممكن يتعمل بيها. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك، وكمان تعملوا له شير عندكم. ويلا بينا نبدأ وصفتنا مع بعض. الستيك له قطعيات كتيرة جدا، ان شاء الله نتكلم مع بعض عنها بفيديو مفصل عن الستيك. القطعية اللي انا هستخدمها النهاردة هي اسمها قطعية الانتركوت، وده بيكون شكلها. لما بتروحي بتقولي للجزار ان انت حابة قطعية تكون للستيك، هتلاقيها في الماركت او في عند الجزارة. الستيك حسب النوع اللي بتحبيه بتطلبيه من الراجل. انا مش بغسل اللحمة، بنشفها بورقة مناديل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبعد كده ببدأ اشتغل فيها. بجرش الفلفل الاسود، يفضل ان هو يكون مجروش او تطحنيه صابح كده زي ما انا بعمل كده. بعد ما جرشته ببدأ بقى ارش على حتة الستيك بتاعتي شوية ملح وشوية فلفل من اللي احنا جرشناهم مع بعض. مش بنحط ملح كتير، يدوب بس كده تغطيها بيها. وبعد كده بقى بايدينا كده نعمل مساج للحمة زي ما انتوا شايفين كده من على الجنبين. نيجي للتسوية بتاعتها. في اكتر من طريقة هسيب لكم من خلال الفيديو صورة بتوضح الطرق بتاع التسوية بتاعتها، وكل طريقة منهم بتاخد مدة قد ايه على النار. في طاسة بقى على النار بتكون متسخنة جدا، بحط فيها معلقة او معلقتين من الزيت، وبنزل عليهم على طول بالستيك بتاعي. الستيك لازم ينزل، اول ما ينزل نسمع اللي هي التش دي، عشان يكون اخد صدمة ويحتفظ بالعصارة بتاعته جواه ويستوى بسرعة. بالنسبة لي يعني انا هعملها بين الميديوم والويل دان، اللي هي اسمها ميديوم ويل. دايما بشوف ناس وهي بتعمل الستيك يفضلوا يقولوا ازاي الناس بتاكلها ويل دان، انتوا ازاي بتهينوا اللحمة كده؟ بس انا شايفة ان الاكل اذواق، وكل واحد ياكل الحاجة اللي بيحبها وما يتكسفش ان هو يقول ده. المهم ان هو يكون مبسوط. بنيجي بقى للتسوية. على كل جنب هتاخد مني بالظبط 8 دقايق. بقلبها على الجنب التاني. وبعد ما بقلبها وتكون اخدت لون بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ببدأ اضيف الزبدة بتاعتي. الزبدة بضيفها شوية بشوية، بغطي بيها حتة اللحمة كده. وببقى مقشرة فصوص توم، حطيت 5 فصوص من التوم. وعندك بقى روزماري، عندك زعتر، اللي متوفر عندك تقدري ان انتي تحطيه، ولو مش متوفر عندك فريش تقدري تحطيه مجفف لو موجود عندك. بس الفريش طبعا يفضل، بيطلع بقى الزيوت اللي فيه وبيدي طعم حلو قوي لحتة الستيك بتاعتك. بعد كده بزود زبدة وبفضل بقى ان انا اقلبهم. واول لما الزبدة تبدأ تسيح بالمعلقة كده، وباخد واحط على حتة الستيك بتاعتي. زي ما انتم شايفين اصلا هي شكلها طري قوي. وطول ما انا بحمرها في الاول بفضل ان انا اضغط عليها عشان تفضل محافظة على الشيب بتاعها. الطريقة دي شفتها من جيمي اوليفر، طبعا كلنا عارفين الشيف المشهور. بيعملها بالطريقة دي، فانا حبيت ان انا اجربها زيه. وطلعت حلوة قوي. بعد لما استوت بقى وخلصت على السوا بتاعها، بشيلها في طبق وبغطيها بورق فويل واسيبها على جنب. ودلوقتي هنجهز الصوص بتاعنا. عشان اجهز الصوص اللي هعمله معاها، بشيل بقى ال- الاعشاب بتاعتي، وبشيل الثوم. الثوم مش بنرميه عشان هستخدمه في التقديم بتاع الطبق. وفي نفس الزبدة اللي موجودة في الطاسة بنزل عليها ببصلاية متقطعة مكعبات صغيرة زي ما انتم شايفين كده. ويفضل تكون بصل أبيض، بشوحها كويس لحد ما تغير لون. وبعد كده بنزل عليها بمعلقتين من مخلل حبوب الفلفل الأخضر. هتلاقوه في السوبر ماركت، بيكون جنب الكيبر وكده، هو مخلل يعني. لو مش متوفر عندك تقدري تضيفي معلقة من الفلفل الأسود المجروش. بعد كده بشوحها مع البصلة، وبعدين بنزل عليهم بكوباية من الشوربة. المكونات كاملة هتلاقوها تحت الفيديو. الشوربة اللي هي المرقة يعني، بقلبهم بقى كويس مع بعض. لحد ما يبدأ ان هو ياخد غلوة صغيرة كده، بضيف عليهم كريمة الطبخ. ضفت 200 ملي من كريمة الطبخ، وبقلبهم بقى مع بعض كويس. وبسيبهم على نار متوسطة كده لحد لما الصوص بتاعي قوامه يتقل ويكون زي ما انتم شايفين كده، ويكون جاهز ان احنا نقدمه مع الستيك.
قدمت بقى معاه بروكلي وشوية بطاطس محمرة. تقدروا تضيفوا بطاطس بيوريه بدل البطاطس المحمرة، وبنقطعها بقى او بتقدميها زي ما هي، وبتحطي على الوش شوية من الصوص اللي عملناه. زي ما انتم شايفين القطعة من جوه دايبة ولونها يجنن وطعمها تحفة. وزي ما قلت لكم ان انا عملتها ميديوم ويل. تقدروا ان انتوا تعملوها بقى بالتسوية اللي انتوا عايزينها عن طريق الصورة اللي انا حطيتها لكم. وان شاء الله برضو استنوا ان احنا نعمله فيديو مفصل مع بعض عن الستيك وعن الطرق كلها، واجيب لكم كذا قطعية اوريها لكم. يا رب يكون الفيديو عجبكم، واستنوني في وصفات تانية جاية بإذن الله، وباي باي.